ليديتي السلام عليكم، كي دايرين؟ مبروك على بشركم، مبروك عليكم ان شاء الله هذا الشهر هذا. الله يدخل عليكم الصحه والسلامه طول العمر ان شاء الله. اليوم عندنا درس خفيف ظريف كما تنقولوا. ان شاء الله نخدموا في الظرفيه اللي حنا فيها. كما تنساوش تلتزموا، الله يبارك لكم بهذه الدروس، ونبداو على بركه الله. اول حاجه كنبدا لي بواني ديالي تورني، نخدم 10 ديالي افون تري بيان. ماتنا نخدم اون اريير تري بيان، 10 ديالي كيما العاده، هادو غير شوفمون. ماتنا نخدم لو كو ديالي، نحاول نتوشي لي زوغي ديالي مع لي بول، يعني الودنين ديالي مع الكتاف. ماتنا نخدم افو اريير تري بيان. ماتنا نخدم غوش دغوات تري بيان. ماتنا نخدم لي بول ديالي، نحاول نتوشي لي بول وندير تورني لو بول ديالي مزيان، ندير ان اريير دابا تري بيان. ماتنا نخدم لومبير ديالي، لومبير كيما العاده تري بيان. ماتنا نخدم لا سوبليس، نخدم الجهه اليسريه تري بيان، ونخدم الجهه اليمين، نحاول نشد اليمين ديالي ونطونديها تري بيان بهاد السرعه. ماتنا ندير تورني الباسان ديالي مزيان، نخدم الجونو 10 ديال كيما العاده، وموراها نخدم لي طالون تري بيان. كتشوفوا هنا من زاويه اخرى نخدم لي طالون تري بيان، وهنا غادي نحاول نهبط، نخدم لي جونو ديالي، نطلع ونهبط. ماتنا نخدم تورن الباسان ديالي مع جونو ديالي تري بيان، نحاول ندور رجليا بهاد الطريقه باش نخدم الباسان ديالي مزيان. مانا نحاول نتوشي القدم ديالي اولا لي طالون ديالي من الداخل مزيان. ماتنا نحاول ندير لا سوبليس اليدين، نحاول نطوندي بهاد الطريقه هادي ونهز الفوق مزيان بهاد الطريقه مده 10. وانا كنخدم هاد التمرين هذا. ماتنا نخدم بلوتر فاسون، يعني بالجهه الاخرى تري بيان، نحاول نهز الفوق مزيان. التمارين ديالي كما قلنا يتخدموا مدة 10 ديال الدقائق، هادو يتعاودوا لمدة 10 دقائق تري بيان. البوزيسيون ديالنا المعلومة دينتان معروفة البوزيسيون دو شوفال. ماتنا نهز الطالون ديالي ونبومبي الباسان ديالي، هادي مهمة الباسان تري بيان. نحاول ندور رجلي الجهة الأخرى تري بيان. ماتنا نقلبو الجهة الأخرى الجهة اليسرية بنفس الطريقة دينتان، نحاول نخدم الباسان ديالي بهاد الطريقة هادي، نهز الطالون ديالي نبومبي الباسان ديالي مزيان، ونحاول ندفع رجلي اليمنيه للجهه الاخرى تري بيان. ماتنا نيتان البوزيسيون نيتان مزيان باش ندير ونهز صباع رجليا باش نطوندي الليغامون اللي تحت تري بيان. نفس الطريقه الرجل اليمنيه نحاول ندير لا طوندي ونهز الطالون ديالي باش نخدم ليغامون ديال الرجل اليمنيه مزيان. دينتان ونهبط نيتان، نحاول نضرب بواحد القوه الباسون ديالي تري بيان بهاد الطريقه هادي باش نخدم لا سوبليس ديال الباسون ديالي مع لومبير تري بيان. نحاول نهبط نيتان ونحاول نبوسي الباسون ديالي بسرعه بهاد الطريقه هادي تري بيان. نيتان دينتان، نخدم بالجهه الاخرى فاسون اخرى نيتان، ونخدم ديتان بواحد البوزيسيون اللي هي سريعه نيتان دينتان نيتان دينتان تري بيان. نيتان دينتان. لو بوزيسيون اللي معروفه جدا ومشهوره اللي تراكسيون نحاول نخدم 20 ديالي بهاد الطريقه هادي، وظهري الله يرضي عليكم يكون بيان اكخازي، يعني الظهر مستقيم، ما يكون عوج من اي منطقه، ونشوف العينيه الافون ما نشوفش في الارض. 20 ديالي غنخدم 20 فوا 20 فوا، غنخدمو 20 فوا يعني 20 مره تري بيان. ماتنا نخدم لاب ديمينو لي زارب ديمينو اولا لي سيكس بانس بلونغلي تري بيان. نحاول نطلع في نفس اللحظه انا ورجلي نتوشي الركابي ديالي، لي جونو ديالي نتوشيهم، رجلي يكونوا مسرحين الله يرضي عليكم. غنخدم منها 20 مره 20 فوا تري بيان. بهاد الطريقه هادي 20 مره مزيان. ماتنا غنخدم على لي بوم ديالي ويكونوا
كيشوفوا افون اليدين ديالي يكونوا يشوفوا افون نخدم منها 10 ديال الحركات ديالي بهذه الطريقه هذه اولا 20 على حسب القدره ديالك. خير بيان. الله يرضي عليكم ديروا شي حاجه تحت يديكم مزيان. نحاول ندير لا سوبليس للكتاف ديالي بهذه الطريقه هذه، الطريقه اللي معروفه عندنا مزيان. نحاول ندير مزيان بيان اكرازي، وغنحاول دابا نهبط من بوزيسيون دو كوبرا. خير بيان لو بوزيسيون ديال كوبرا. خير بيان. ماتنو غنخدم مع رجلي، نحاول نشوف رجليا باش ندير لا سوبليس للظهر ديالي بهذه الطريقه هذه. قد ما كان عندك لا سوبليس في الظهر قد ما غادي تحاول توصل رجلك لظهرك. تري بيان. ماتنو غنخدم بوزيسيون دوبل تويسن داوسن كوك بالون كوك. تري بيان. لفاصون اخرى ديتسن تويسن تشوكوك، ندير بالاياج ونضرب بالون كوك. بوزيسيون اخرى ديتسن تويسن تشوكوك ساطان بالون كوك. تري بيان بهذه الطريقه هذه. بوزيسيون ديالي تيتسن وانسن تويسن اونتراو باتسن داوسن تويسن تاتشي دوبل وانسن دوبل تويسن اونتراو دوبل تويسن جنبي. تحيه ديالي. فوالا الوليدات كما كتشوفوا سالين الحصه ديالنا حصه ليا بسيطه. الله يرضي عليكم حاولوا تلتزموا بالدروس ديالكم. شوفوا الله يرضي عليكم لاشين الرابط ديالها كما قلت لكم. التزموا لي الله يرضي عليكم بالدروس عن بعد، ونشوفكم ان شاء الله في حصه مقبله ان شاء الله.